Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديدة نحالها مسمش. عندكم بعد شوفوا غير البالكون وراه واصل حتى الدخلة تاع الدار تمش. تشوفوا البالكون هنايا، نخرجوا من الصالون نخرجوا للبالكون. هذا ان شاء الله جو كونت في الصيف نعمره بلي بلانتس. انا جادور صا. شوفوا السبش كيفاش راها، سبحان الله. حنا عندنا المشتى والصيف او ميم طون. فوالا داك ما على باليش اكزاكتومون واش غادي ندير هاد لا جورني. جوست نشرت فيستي هنا درتها جوست فوق الكرسي كما كتشوفوا، باسكو ما عنديش سيشنج وهما عندهم هاد العفسه دايرين لي شوفاج هنايا تحت الساقه. نشرتها خليتها تكتر في الباسينه وعاودت نشرتها غير هنا في فوق الكرسي حتى تنشف. بغيت جوست نشارك معاكم. وصلني واحد لو كولي من امازون، نوريكم شا كومونديت. انا درتها بيان سور سيرفيس برايم باش يوصلني بالخف. جو كوموندي ان سيشوار كيما تعرفوا البرد وكاع دوشو تخرجوا غير هكا غادي باينه بلي غادي تمرضوا. دونك سي انديسبونسابل تكوموندو ان سيشوار بور لي في جو بارل. وصلني ان سيشوار هذا، وصلني هذا دايرينه غير بور لومبالاج. وصلني ان ليسور معاه. فوالا هذا الشيرات لي سقسوا على لا مارك. دونك مع الكونفينمون كاع انا كنت دايره باش نشري وكاع لي في اللي راهم جايين. سي با لا بين تجيبوا السيشوار باسكو ما غاديش يتمشى لكم. توجور تقروا ميم كي تبغوا تشرو، باسكو انا ديجا كنت حوست. فوالا 1875 وطلع وات تاعنا كاع ما يتمشوش هنايا. نون سالمون لي بريز ماشي كيف وهاد الوات تاعنا ناقص كوم سي راكو غير تنسفو غير هكا ما فيها حتى شالور هكا. هادي حتى كي تجو هنايا وشرو واحد. مام لي بوني لي كاشني ما جبت معايا بزياده، جبت حاجه قلت زعما حتى كي نجي هنايا ونشري حاجه مليحه. مي لا غالب جاتني من زهري كلشي لقيته مبلع. انا درت 14 جور تاع كونفينمون زادولي تانيك هما داروا الكونفينمون تاعهم حتى لو 11 وقالك داروك تانيك غادي يديروا كونفينمون جينيرال. سلاك هاشيه جو سي با. ربي ان شاء الله يرفد علينا هاد البلاء. ابخي كيما كتشوفوا جيت هنايا هاد لو بارك. هنا نزلت في الستاسيون تاع سان ميشيل. فوالا نزلت في الستاسيون تاع سان ميشيل وتكملوا هاد تمشوا. سانسيرمون شباب بزاف مع لي راه تلجاتو الناس هنا جايبين ولادهم باش يلعبوا، دايرين لهم مام هادوك لي جو اللي راهم مليح تشوفوهم. انا جيت باش نتلاقى مع وحده صاحبتي فطات عليا شويه، دونك قلت نضرب دوره. هذا انا صراحه ما كنتش نعرفه حتى كي جيت هنا راني نديكوفري. راكم معايا في لافونتور. شوفوا كي شباب. يا عمري هادي غير من تلجو كاع باينه بلي في الربيع الصيف والخريف تكون حاجه شابه. واش دايرين هنايا؟ بيسين. وي هادي بيسين مي جو دايرينها للبوبليك. ما من هي نشوف الناس يتزلجوا. جو دايرين باتينوار. دوك نروح نشوف. نورمال هذا ستاد تاع الفوت منا دايرين تاع الهوكي. دايرين تاع الهوكي وكاين اللي راهم يديروا الباتيناج.
فوالا. سانسيرمون انا جاني شفت هاد الحيه كيلعبوها او ميم طون راني خايفه، راني قاعده نصور خايفه لا تتكلم فيا هذيك البوله. فوالا هذا هو السبورت تاعهم المشهورين به، باسكو ما يخافوا ما والو. انا كندير كيما هكا ولا ناكل ضربه على وجهي. يجرو بهم داك موالفين من الصغر. صافا انا غادي نحبس التصوير باسكو غادي يقولك هاد المخلوعه اللي راه قاعده تصور فينا. بون لي زامي انا جيت هنايا للمارشي اطلس، خاصني كلكو تروك. بون نديكم معايا تفيزيتو شويه. بون هذا هو السوق تاع العرب كيما نقولوا حنايا، تلقاو فيه لي تونيزيان لي الجيريان لي ماروكان. تحسوا روحكم باللي زعما راكم هكا في الجزائر ولا في المغرب. كونسيرنون لي بري تاع الخضره تاع لي فروي، هنا تلقاوهم بوكو موان شار على من تروحوا تشرو باغ اكزومبل على مترو ولا تروحوا تشرو على ايجيا. دونك faut mieux économiser زعما les premiers temps، surtout الا كنتو اون كولوكاسيون زعما غادي تقلع عليكم بزاف صوالح. كيما انا راني اون كولوكاسيون، الناس اللي سقساوني كيفاش درتي في الكرايتو. دونك انا درت اون كولوكاسيون، دبرت وحده دوبوي لالجيري ماشي حتى كي جيت هنايا الحق الما ريكوبيري من الايروبور، قعدت عندها ايامات. من بعد تولو تخلصوا النص بالنص، تولو تاني تخلصوا النص بالنص ماكلتكم. حنا بارطاجتو ميم لا فاكتور تاع انترنت، لا فاكتور تاع هيدرو كيبك. دونك هذه هي اون بارطاج. دونك كما كتشوفوا هنايا كاين الخضره لو كوتي هذاك اللي وريته لكم الاول، وكاين هذه اللي دايرينها في الفريغو زعما هكا موجدينها وزنينها وواجده. انا خطره شريت على مترو بطاطا ما عجبتنيش، ميم لي فروي تاعهم زعما كاتلهم الفريغو كاع. انا جو بريفير نشري منه. لو كما نشوف بطاطا بها بطرابها حس روحي قبلاني ناكل في بطاطا. دون هذا هو اطلس، مارشي اطلس فيه كلش. بون بور لو مومون حنا دايرين زعما شاك سيمين بالنهار السبت ولا نهار الحد نديرو لي كورس تاعنا، نجيبو كلشي، نجيبو خضره، نجيبو كاع خصنا، الحليب، خبز. بون شروط تاع السيمانه ديجا اطلس شويه بعيد زعما عليا، ندير واحد نص ساعه و ميم با على جال الفوت، ما قدش نرفد زعما اشاك فوا زعما نديرها اون فوا بور توت. هذه هي ولا فاكتور كيما قلت لكم كيما تجيني نقسموها انا وصاحبتي اللي معايا. و ميم طون زعما مشروش غير هكا، نديرو حسابنا زعما باغ اكزومبل نبغي نطيبو كيما نقولوا واحد لا ريسيت، زعما نشوفوا واش يخصنا وكاع، و ميم طون نشوفوا لي روبا زعما اللي غادي نطيبوهم في لا سيمين هكا باش نعرفوا روحنا شنو نجيبو، باسكو الا قعدتو تشوفوا غادي تخرجوا في واحد لا فاكتور كبيره و لو بري تانيك زايد. بون غير فيما يخص لي مارشي هادو تاع العرب كاين بزاف زعما مكاش غير هذا اطلس، كاين كوهينور، كاين بونونزا، كاين سامي فروي. دونك هادو عندهم نفس البرانسيب زعما تلقوا فيهم اللحم حلال، الخضره كيما راكم تشوفوا هنايا. فوالا شوفوا نتوما اللي يساعدكم اللي قريب عليكم. سورتو هاد لي مارشي زعما الحاجه المليحه في لا بيريود تاع رمضان كيما العيد وما تحسوا بهذاك لو شارم شويه. جو بروفيت لوكازيون الناس اللي ما تعرفش طيب باغ اكزومبل كيما الشاشره الاولاد من دروك تتعلموا طيبوا باش اما في رمضان تاكلوا حاجه مليحه. ولا صافي بليزير سقسيت شحال من واحد قال لي تعلمنا نطيبوا ويتو. كما كتشوفوا هنايا الطعام راهم دايرين كسكس على الانواع متوسط غليظ. هاد لا مارك تانيك عمور بن عمور كيما اللي عندنا تاع الجزائر، زعما فيه تلقوا لي برودوي تاني كيما الزيتون على الانواع
كيما هذاك الحار، الحميس، مش عارفه كيفاش يقولوا له في الشرق، الحميس، الهريسه تاعنا تاع البلاد، هادو كاع صوالح تلقوهم فيه. في جهه واحده اخرى تاني دايرين لي بواسون كيما هذيك تاع نقاوز، عندهم تاني تاع حمود بوعلام سيليكتو. ميم بارابور لي برودوي ماروكان عندهم هذيك المشهوره سموها هاواي. هادي هاواي تاني نبيعوها. انا خطره فات من رحت ما لقيتهاش، تبدلي هذا ولا حطوها الله اعلم. بون ابري جيت هنايا الجهه تاع اللحم الدجاجيتو، دونك سوا تدو هادو لي هكا واجدين موزونين وكاع، سوا تروحوا عند البوشي اللي جاي تماك يعاود يوزن لكم نتوما على حسب ما تبغوا. داير تانيك ان كونطوار ويقسم لكم يوزن لكم باغ اكزومبل كفته ولا اللحم ولا على حسب ما تبغوا نتوما. هذه هي. انا سقستني واحده صاحبتي قالت لي راكي تشري اللحم من اطلس، انا بور المومون مازالني نشري عليه. ابري زادت نعتت لي واحد اخر سموه وليمه، قالت لي تاني كيبيع اللحم شباب، دونك مازال ما شريت عليه. كنت هاد لو ويكاند ان شاء الله نشري عليه ونقول لكم رايي فيه. هذه هي بارابور لي بري زعما صافا. كيما هنايا هاد اللحم تاع بقري مقسمينه فيه 8 طرونش صغار، سي دي كوب ب 10 جوسكا 11. كاين كيما هذاك الدجاج تاني فيه لي زيبيس معطر، تبغوه نورمال. بون تفاصون كاين كلش، كبده تاع دجاج.
هذا وين دخلت للدار. نشارك معكم شي شريط. شريط اللحم، هادو لي كوب تاع اللحم بقري 11.23 $. فيهم 8 هكا، باش اذا درت اكزامبل كاش حاجه ولا نلقاهم واجدين. شريت كرافس، شريت حمص باسكو قلت بالك نفخه اليوم باش غدوه ان شاء الله بالك ندير شويه طعام. فوالا جبت ثاني كزبيب. شريت ثاني هاد الكابويه حمراء، انا تعجبني في الطعام، ولا غادي نقسمها اون دو، ندير شويه في الطعام وندير شويه في نديرها كومين سوب على مع البرد وكاع تجي شابه. وشريت هاد لي زاسيت، قلت اون سي جامي بالك نمد كاش واحد ولا. شريتهم $1، فيهم 3، شريتهم $. فوالا هذا ما كان. اليوم ديتكم معايا اطلس، خطره جايه ان شاء الله نديكم ان اوتر مارشي هكا باش تستفادوا شويه، باش واحد كي يجي هنا ما يقعدش مودر. نتلاقوا في ساعه زينه ان شاء الله. على بروشين فوا ان شاء الله. بون كوراج، باي باي.